مرتفعة ياسر والقليل ما عادش ينجم يشري من السوق. تم الناس في رمشة العين السوق تلقاه تبدل من 100 ل 200 الف الزيادات، شيء ما عادش ينجموا القليل. تنجم تقول الاشياء هذه كلها راجعه لاسباب معينه، اسباب غلاء الغلاء نتاع العلف والفلاح تعب، والجفاف اللي كان مغطي زاد الناس تكلفت تكاليف كبيرة، ومعناها توا بالنسبة للعيد معناها صعيب ياسر الناس تعيد معناها راحة. اي 8.5. السوق هذايا الشاري ما ثمش جملة. علاش غالي؟ مش غالي. الناس الفلوس ما عندهاش فلوس. الفلوس ما ثماش. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.